السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو غادي نكملوا ليكزامان اللي ديجا بديناه في لا بروميير بارتي في الفيديو اللي قبل. لا بارتي ديال تريفازي فيها جوج ديال لي زيكزارسيس. لو دوزيام اكزرسيس qui concerne la méthode des 2 wattmètres, d'accord, pour mesurer la puissance. Et le troisième exercice, il concerne le bilan de puissance d'une installation et le relevé de facteurs de puissance. في هذا l'exercice numéro 2, on a fait la mesure de la puissance d'un récepteur avec la méthode des 2 wattmètres. Les 2 wattmètres ont donné les indications P1 et P2. Cette méthode des 2 wattmètres, c'est une méthode qui est pour mesurer la puissance d'un récepteur triphasé qui est alimenté avec 3 phases. Ça veut dire la phase الأولى الثانية الثالثة وما كاينش neutre. إلا كانت عندنا لا كونفيغوراسيون على هذا الشكل نقدروا نستعملوا هاد لي دو وات متر على هذا الشكل بوغ ميزوري لا بويسونس هنايا نسميوها بي 1 وهاد بويسونس في هاد الوات متر الثاني نسميوها بي 2 اي بوغ افواغ لا بويسونس اكتيف ديال لو ريسبتور داكور اللي تكون اون وات راه اون فا اديسيوني هاد لي دو بويسونس بي 1 اي بي 2 دونك غتعطينا هي بي 1 بلس بي 2 هادي هي لا بويسونس اكتيف. Pour calculer maintenant la puissance réactive ديال هاد الريسبتور هذا اللي تكون بالفار كنديرو لا ديفيرونس انتر هاد لي دو بويسونس كنديرو P1 موان P2 وكنضربوهم فوا غاسين 3. Et pour calculer la puissance apparente اللي هي S, il suffit أننا نديرو لا غاسين كاري ديال اش ديال P au carré la puissance active au carré plus la puissance réactive au carré. Donc, هادو هما اللي غادي نعتمدو عليهم باش نخدمو في هاد l'exercice. La première question, on nous demande de calculer la puissance active P ديال le récepteur. وكيما قلنا هذه هي la puissance active ديال الريسبتور. ملي كنبغيو نحسبوها كنديرو لا somme ديال لي دو زانديكاسيون ديال لي دو واتمتر. دونك la puissance active ديال الريسبتور نسميوها P توتال ديال هاد الريسبتور كتساوي ليا P1 كيما قلنا بلس P2 ولا يسميوهم ليكم PA et PB المهم نفس الحاجة. المهم هذه لانديكاسيون الأولى وهذه لانديكاسيون الثانية. لانديكاسيون الأولى كتساوي 1500 والثانية كتساوي 3000 واط. صافا دوني 4500 واط. دوزيام كيسيون مطلوب منا نحسبو لا بويسونس رياكتيف ديال هاد لو ريسبتور هذا وكيما قلنا هذه هي لا بويسونس رياكتيف هي لا ديفيرونس ما بين P1 و P2 مضروبة في غاسين 3. دونك غاسين 3 فاكتور ديال P1 ناقص P2. P1 كتساوي 1500 دونك غنديرو غاسين 3 ديال 1500 ناقص P2 اللي هي 3000. شحال غادي تعطيني 1500 ناقص 3000 غادي تعطيني ناقص 1500 مضروبة في غاسين 3 غادي تعطيني دونك كتساوي ليا ناقص 2598 فولت أمبير رياكتيف. وكتلاحظوا أنها عطاتني اون فالور نيجاتيف. علاش؟ حيت لانديكاسيون ديال P2 راه أكبر من لانديكاسيون ديال P1. Troisième question, on veut calculer maintenant le déphasage phi. شحال كيساوي؟ باش نحسبوا لو déphasage نقدروا نرجعوا لو triangle des puissances. هذا هو لو déphasage phi وهذه هي لا puissance P ديال ان ريسبتور دوني. هذه هي لا puissance Q وهذه هي لا puissance S. إلا بغينا علاقة ما بين Q و P دونك غادي نقولوا أن الطونجونت في اش كيساوي ليا المقابل اللي هو Q مقسومة على المحاذي لهاد الزاوية في اللي هو P. دونك شحال كتساوي ليا هي ناقص 2598 مقسومة على P اللي هي 4500 تعطيني ناقص 0.57. هذه هي الطونجونت في. دونك حنا إلا بغينا في on sait déjà que طونجونت في كتساوي ناقص 0.57. إلا بغينا في شحال كتساوي راه نقدرو نديرو تو سامبلومون طونجونت موان 1 أولا لارك طونجونت ديال اش ديال هاديك لا فالور اللي عندي ديجا اللي هي ناقص 0.57. وهاد طونجونت موان 1 راه تقدرو ديروها بالكالكولاتريس راه تعطيكم لا فالور ديريكتومون. دونك سافا دوني واحد ناقص 29 دوغري تقريبا فاصلة 6. تقدروا تعتبروها ناقص 30 دوغري داكور. وهذا هو الديفازاج فيه. Quatrième question, on nous demande quelle est la nature du circuit ou le ديال le récepteur.
الفيديو اللي قبل كنا هضرنا على لا ناتور ديال ان سيركوي كيلكونك، وقلنا إما غادي يكون عندي ان سيركوي تيكون إما ريزيستيف، يا إما تيكون اندكتيف، يا إما تيكون كاباسيتيف. باش نعرف واش ريزيستيف أولا اندكتيف أولا كاباسيتيف، حالة ما عنديش لو سيركوي مناش متكون، دونك غادي نقدر نعرف باش بلا فالور ديال الديفازاج. بور ان سيركوي ريزيستيف كيكون الديفازاج إلي نول. Pour un circuit inductif, تيكون le déphasage positif, et pour un circuit capacitif كيكون le déphasage négatif. حنايا le déphasage اللي لقيناه ديجا كيساوي ناقص 29.6، donc c'est un circuit اللي غادي يكون capacitif. On passe maintenant au deuxième exercice, dans lequel on va traiter, comme on a dit, le bilan de puissance d'une installation avec le relevé de facteurs de puissance. Nous avons le troisième exercice, dans lequel on va traiter le bilan de puissance d'une installation triphasée, et dans laquelle on doit vérifier s'il est nécessaire de relever le facteur de puissance de l'installation. Vous voyez que celui-ci, le facteur de puissance, ou اللي كنسميوه حنايا الكوسفي، خاصو يكون normalement كبر من 0,8. Pour cela, on demande de remplir le tableau suivant en cédant des documents support. وباش نعمرو الطابلو اللي عندنا هنايا، عندنا ان اوتر طابلو اللي فيه لي كاركتيرستيك ديال لانستالاسيون. دونك عندي 3 ديال لي موتور M1 M2 M3 دي ريزيستونس شوفونت اولا ان فور اللي سماو ليا RF. كل واحد عطيني لي كاركتيرستيك ديالو وعطيني لو ريزو. سي ان ريزو تريفازي دو 400 690 فولت avec une fréquence de 50 Hz. Donc نبداو بأول حاجة اللي هي لو موتور M1. Pour le moteur M1 غادي يكون مطلوب مني نحسب لا بويسونس ابسوربي ديالو، نسميها بي ديال لو موتور M1. غادي يطلبوا مني نحسب لا بويسونس رياكتيف ديالو و لا بويسونس ابارون ديالو، هما اللي غادي نحطوهم في الطابلو هذا. بور لا بويسونس اكتيف ديالو نشوفوا لي دوني بعدا اللي عندي. لي دوني اللي عندي شنو هما؟ عطاوني سي ان موتور تريفازي، البويسونس اوتيل ديالو 3 كيلو وات، لو روندمون 85%، لا فيتيس دو روتاسيون 1350 تور بار مينوت، لو كوسفي اي لو كوبلاج. دونك انا هاد لي دوني هادو اللي نقدر نخرج منهم انا لا بويسونس اكتيف هي لا بويسونس اوتيل اي لو روندمون. ساشون كو بور ان موتور ولا بور ان سيستيم كيلكونك، بويسونس اللي كتدخل لي اللي كنحتاجو دابا اللي محتاجين دابا نحسبو اللي هي لا بويسونس اكتيف ولا نسميوها لا بويسونس ابسوربي، و لا سورتي كتكون عندي لا بويسونس اوتيل. وهاد لا بويسونس اوتيل هي اللي معطينا في لي دوني هنا. والعلاقه ما بين هاد لي دو بويسونس هو لو روندمون، والروندمون كيساوي ليا ديما هو بي يو على بي ا. داكور، لا بويسونس دو سورتي مقسومه على لا بويسونس ديال لونطري. اي لو روندمون تا هو راه عارف لا فالور ديالو شحال كيساوي. دونك كيبقى ليا انايا لانكوني هو هاد بي ا اللي لتحت، دونك نجيبوها للفوق ونجيبو الروندمون نهبطوه لتحت. دونك غادي يعطيني بي ا كتساوي ليا اش بي يو على لو روندمون. بي يو قلنا كتساوي 3 كيلو وات، يعني 3 فوا 10 بويسونس 3 وات ديفيزي بار 85%، خاصنا نقسموه على 100. داكور، دونك غادي يعطيني هادشي 3000 مقسوم على 0.85، صافا دوني 3529 واط تقريبا. داكور، هذه هي لا بويسونس ابسوربي ولا لا بويسونس اكتيف ديال هاد لو موتور. ندوزو لا بويسونس رياكتيف. انا لا بويسونس رياكتيف الحوايج اللي معطيني مازال هو الكوسبي اي لو كوبلاج. الكوبلاج ما عندي ما ندير به دابايا، اللي نحتاجو ولا نقدر نحتاجو هو لو كوسبي. ساشون كو لا بويسونس اكتيف ديجا عارفه، ونقدر نطبق هنايا العلاقه ما بين لي بويسونس. دونك هذه هي لا بويسونس بي، هذه كيو وهذه اس، وهذا هو الديفازاج في. دونك الا سولتكم انا على الطونجونت فيه شحال كيساوي، غادي تقولوا لي هو الضلع المقابل اللي هو كيو مقسوم على الضلع المحاذي لهاد الزاويه اللي هو بي. دونك انايا عندي فيه نقدر نحسبو من الكوسفي ديجا، و بي هاي ديجا عارفه. دونك اللي كيبقى ليا انكوني هو هاد كيو. دونك نقولو ان كيو كتساوي ليا بي فوا طونجونت في. داكور، هاكا نقدرو نحسبو لا بويسونس رياكتيف ديالنا.
الوغ بي كيما قلنا ديجا كنعرفوها هي 3529 مضروبة في طونجونت في طونجونت في باش نحسبها أنا كيما قلت لكم قبيلة ديجا عارف الكوس في ديال هاد الموتور كيساوي 0.7. إلا بغيت لا فالور ديال في شحال كتساوي نقدر ندير تو سامبلومون الكوس موان زان ديال 0.7 وهاد كوس موان زان راه كاينة في كالكيلاتريس تقدرو تحسبو بها ديريكتومون. دونك اون فوا كتعرفو هاديك في شحال كيساوي غادي يعطيكم سي ان اونغل اون دوغري أولا اون راديون على حساب نتوما الكالكول باش خدامين. راه هداك لونغل فيه ولا نجيبوه نديرو ليه الطونجونت هنا داكور. أولا تقدرو تكتبوها في الكالكولاتريس ديريكتومون إلا عندكم اون كالكولاتريس سيونتيفيك باش تحسبو هاد لا فالور هنايا ديريكتومون تقدرو تكتبو بلاصتها طونجونت ديال اش ديال في اللي هو الكوس موان زان ديال 0.7 صافي غادي يعطيكم لا فالور ديال هاد طونجونت في ديريكتومون. دونك أنا شحال غادي يعطيني 1.02 تقريبا داكور. هادي تساوي 1.02 هي اللي غادي نضربوها في هاد 3529 بوغ افواغ لا فالور ديال كيو. دونك عطاتني تقريبا 3600 فولت أمبير رياكتيف صافي. وهادي هي لا بويسونس رياكتيف ديال لو بروميي موتور. بقات ليا اس بوغ لا كالكولي راه تو سامبلومون هي غاسين ديال بي او كاري اللي هي لا بويسونس اللي عطاتني في الأول بلوس كيو او كاري ونحسبوها ديريكتومون كالكولاتريس تعطيني لا فالور ديال 5041 فولت أمبير. تخي بيان. دابا سالينا مع لو بخوميي ريسيبتور اللي هو لو موتور ام ان كيما قلنا دونك سالينا معاه. ندوزو لو دوزيام ريسيبتور اللي هو لو موتور ام دو. Pour le moteur M2 les données اللي عطاوني عليه هما le courant de ligne absorbé, la vitesse de rotation, le cos phi et le couplage qui est un couplage triangle. وعطاوني انايا الطونسيون ديال الريزو كيما قلنا اللي ما كتبدلش. Pour le moteur M2 العلاقة اللي نقدرو نحسبو بها لا بويسونس بي ساشون كو ديجا عارفين لو كورون دو لين وعارفين طونسيون سامبل اي طونسيون كومبوزي نقدرو نديرو أن لا بويسونس بي كتساوي غاسين 3 فوا U fois I fois cos phi. صافي افيك هادي سي لا طونسيون كومبوزي وهذا سي لو كورون دو لين وهذا سي لو فاكتور دو بويسونس ولا الكوس في. وهادو كاملين راني عارفهم وعارف لي فالور ديالهم. دونك لا بويسونس بي ديال لو موتور ام 2 كتساوي ليا غاسين 3 فوا لا طونسيون كومبوزي ديال الريزو هي 690 صافي. هادي سي لا طونسيون سامبل هي 400 و 690 هي سي لا طونسيون كومبوزي فوا 690 فوا لو كورون دو لين ابسوربي اللي هو 5.5 أمبير مضروبة في لو كوس في اللي عاطيني كيساوي شحال 0.75. وهاد العلاقة راه نقدرو نخدمو بها كيلكو سوا لو كوبلاج ماشي بالضرورة يكون عندي كوبلاج إطوال ولا تريونغل ولا نكون عارف أصلا الكوبلاج. دونك سافا دوني 4929 واط. دو ميم باش نحسب لا بويسونس رياكتيف نقدرو نديرو كيفما قبيلة نقدرو نحسبو بي فوا طونجونت في أولا نقدرو نحسبو بالراسين 3 فوا U فوا I ولكن ماشي هنايا بلاصة من الكوس في نديرو سينوس في. دونك سوا تحسبو هاكا سوا تحسبو هاكا نفس الحاجة نفس الريزولطا غادي يعطيكم ساشون كو هذا هو الكوس في. دونك إلا بغينا نحسبو هنايا إما سينوس في أولا طونجونت في خصنا أولا نحسبو لو ديفازاج في. وكيما قلنا باش نحسبو الديفازاج في كنديرو تو سامبلومون الكوس موان زان ديال هاد 0.75 صافي. كوس موان زان ديال 0.75 كيما درنا بالنسبة للسؤال اللي قبل وهو اللي غادي نحسبو ليه أولا نديرو ليه من بعد السينوس أولا الطونجونت باش نحسبو سوا بهاد العلاقة هادي أولا بهاد العلاقة. المهم اللي خدمتو بها راه مزيان. دونك نختار أنا نخدم بهاد العلاقة الأولانية ديجا حاسب بي دونك 4929 مضروبة في طونجونت كوس موان زان ديال 0.75 دونك صافا دوني 4347 فولت أمبير رياكتيف صافي مزيان. اي بوغ كالكولي توجور لا بويسونس اس راه هي لا غاسين ديال بي كاري بلوس كيو او كاري صافا دوني 6000
572. سالينا مع لو موتور M2. Pour le moteur M3 عطينا هنايا لي دوني لا بويسونس ابسوربي اللي هي 2 كيلووات، لو روندمون اللي هو 90%، لا فيتيس دو روتاسيون، لو كوسفي et لو كوبلاج. دونك باش نعرفو حنا لا بويسونس اكتيف اللي هي لا بويسونس ابسوربي هي ديجا عندي، قالوا لي هادي سي لا بويسونس absorbée par le moteur، دونك هي 2 كيلووات. دونك هاد لا بويسونس بي اللي عندي هنايا منحتاجو كاع نحسبوها، دونك سا فا دوني 2 كيلووات اللي هي 2000 واط. بوغ لا بويسونس كو هنايا نقدرو نحسبو بنفس الطريقة ديال قبيلة اللي هي بي نضربوها في طونجونت في. Pour le moteur M3 comme on a dit, la puissance active ou la puissance absorbée déjà عارفينها هي 2 كيلووات اللي هي 2000 واط. Et pour la puissance réactive Q راه قلنا نقدرو نديرو بي فوا طونجونت في. بي عارفينها هي 2000 واط، و الطونجونت في عاود نخدمو بنفس الطريقة ديال قبيله، طونجونت كوس موان 1 ديال 0,6 اللي هو الكوس في اللي ديجا عندنا، هذا هو لو فاكتور دو بويسونس اللي ديجا عندنا. دونك غادي تعطيني هاد كيو كتساوي 2666 فولت أمبير رياكتيف. اي بوغ كالكولي اس توجور نفس الطريقة، بي كاري بلوس كيو او كاري. دونك سا فا دوني 3332 فولت أمبير. بقالنا لو ديغني إليمون اللي هو لو فوغ أو لا ريزيستونس شوفونت. وهنايا لا ريزيستونس شوفونت قبل ما نوصلو كاع للطابلو ديالهم راه معروف سي دي زيليمون ريزيستيف، و ان إليمون ريزيستيف راه معروف الديفازاج ديالو في كيساوي زيرو. إلا كان الديفازاج في كيساوي زيرو دونك الكوس في كيساوي واحد، السينوس في كيساوي زيرو، دونك هنايا هاد لا بويسونس رياكتيف غادي تكون كتساوي زيرو بلا ما نحتاج كاع نوصل لابارتي ديال الحساب لا والو. دونك لا ريزيستونس شوفونت كيما قلنا chaque phase a une résistance de 120 ohms. La puissance absorbée par le four entier هي 4 كيلووات، و لو كوبلاج il est couplé en étoile. دونك هنايا هاد لو فور كيكونسومي كامل، اولا هاد لي ريزيستونس شوفونت كاملين كيكونسوميو ليا 4 كيلووات. هادي هي لا بويسونس ابسوربي اللي هي لا بويسونس بي ديالهم. الوغ لي ريزيستونس شوفونت لا بويسونس بي ديالهم هي 4 كيلووات اللي هي 4000 واط. لا بويسونس رياكتيف كيما قلنا هي 0 واط حيت سي دي زيليمون بيرمون ريزيستيف، وديما هادي كتبقى عندي إما يكون عندي دي زيليمون ريزيستيف راه كتكون عندي لا بويسونس رياكتيف كتساوي زيرو. بقات ليا اس قلنا هي راسين ديال بي كاري بلوس كيو او كاري افيك كيو كتساوي زيرو، دونك كتبقى ليا هي الراسين ديال بي كاري، دونك سافا دوني هي 4000 فولت أمبير. دابا بور لا بويسونس بي توتال اللي نقدرو نديرو نقدرو نطبقو لو تيوريم دو بوشرو، غادي نقولو أن لا بويسونس بي توتال هي لا سوم ديال لي بويسونس انديفيدويال ديال شاك ريسبتور. نفس الحاجة بالنسبة لا بويسونس رياكتيف توتال هي لا سوم ديال لي بويسونس رياكتيف انديفيدويال ديال شاك ريسبتور. اي لا بويسونس اس توتال ما كنديروش هنايا لا سوم ديال لي بويسونس، هادي خطأ، وإنما كنديرو ديما لا راسين كاري ديال بي او كاري بلس كيو او كاري. سافا دوني بي توتال او كاري داكشي اللي حسبت هنايا غادي نديرو هكا زائد كيو توتال او كاري تاهي غادي نديرها هنا. بوغ لا بويسونس بي توتال غادي غير نجمعو هاد لي بويسونس هادو اللي هي 3529 4929 2000 و 4000 واط، عطاتني 14458 واط تقريبا. هادي هي لا بويسونس بي. نفس الحاجة بور كالكول لا بويسونس كيو غادي نجمعو لي بويسونس اللي عندي اللي هي 3600 فار زائد 4347 زائد 2666 زائد صفر، دونك سافا دوني 10613. وبقات لي لا بويسونس اس ندخلو لا راسين كاري على بي او كاري بلس كيو او كاري، دونك سافا دوني 17935 فولت أمبير. بيان، دابا حسبنا هاد لي بويسونس أولا عمرنا لو طابلو ديالنا. تاني حاجة اون دوموند
de déduire le facteur de puissance total de l'installation. واللي عندنا به غرض دابا هما هاد لي 3 بويسونس اللي لتحت صافي هادو هما اللي غادي نخدمو بهم هما اللي عندنا بهم غرض. لا كيسيون نيميرو 2 باش نحسب لو كوس في اسهل طريقه نقدر نتبع ديما هي لو تريونغل ديال لي بويسونس. ديما قلنا كتكون عندنا هنا هي لا بويسونس بي هنا لا بويسونس كيو والواتر اولا هاد الضلع هذا هو لا بويسونس اس وهذا هو لونغل في. إلا سولتكم على لونغل في أولا الكوس ديال في شحال غادي يكون كيساوي، دونك راه هو الضلع المحاذي اللي هو بي مقسوم على الوتر اللي هو هذا اللي هو اس. بي توتال شحال عطاتني؟ 14458 مقسوم على اس توتال اللي هي 17935 عطاتني 0.806. هذا هو لو كوس في ديالنا. وكما كتلاحظوا هاد لو كوس في ديال الانستالاسيون كامل إلي سوبيريور à 0,8. دونك حنايا هاد لو كوس في هذا il est parfait. Troisième question, est-ce qu'on a besoin de relever le facteur de puissance de l'installation et justifier votre réponse. واش محتاجين نديرو لو relevé de facteur de puissance؟ لا. علاش؟ حيت قلنا لو كوس في ديال الانستالاسيون خاصو يكون كبر من 0.8 وملي درنا الحساب في لا كيسيون نيميرو 2 ديجا عطانا لو كوس في كبر من 0.8. دونك on n'aura pas besoin de relever le facteur de puissance de l'installation sachant que هما قالوا لي خاصو يكون فايت 0.8 وصافي. En cas de besoin, ou la quatrième question, en cas de besoin de relèvement du facteur de puissance, calculez la capacité des condensateurs à mettre en triangle pour avoir un nouveau facteur de puissance de l'installation globale qui est égal à cos phi prime égale à 0,8. حنايا هنا قالوا لي en cas de besoin. واش حنايا عندنا un besoin pour relever le facteur de puissance؟ لا. Donc في هاد لا كيسيون نيميرو 4 ما غاديش نحتاجو نكتبو حتى شي حاجة. Donc, question 3, on n'a pas besoin de relever le facteur de puissance. Ou car le cos phi total de l'installation il est déjà supérieur à 0,8 اللي هي اللي مطلوبة منا. Et la quatrième question, on n'aura pas besoin de relever le facteur de puissance. Donc, la question 4, on ne va pas répondre à la question 4. حتى في حالة ما إلا كان مطلوب منا أولا إلا كان عندنا ان بوزوان بوغ ريليفي لو فاكتور دو بويسونس العلاقة باش نقدرو نحسبو لا كاباسيتي سي ديال لي كوندونساتور ا ميتر اون تريونغل راه غادي نديرو هي بي توتال ديال لانستالاسيون فاكتور دو طونجونت في توتال ديال لانستالاسيون داكور. هذا هو الكوس في اللي كاين أولا طونجونت في اللي كان عندنا قبل ما يدار لو ريليفي دو فاكتور دو بويسونس ناقص طونجونت في بريم. وهاد طونجونت في بريم هو اللي كيكون من بعد ما كيدار لو ريليفي دو فاكتور دو بويسونس. هذا كتكون ديجا حسبتوه مثلا حنايا حسبنا الكوس في توتال نقدروا نخرجوا منه طونجونت في توتال. وهاد طونجونت في بريم كيعطيوه لينا هما كيعطيونا حنايا كوس في بريم شحال بغاو يكون مولي فيه دونك نقدروا نحسبوا منه طونجونت في بريم. دونك هاد الشيء غادي نقسموه على 3 fois U carré fois oméga. Avec U carré c'est la tension composée et oméga c'est 2pi fois F.